عمل بيت في الشجرة. لا مش هيعمل بيت، ده هيعمل حاجة تانية احنا مش فاهمينها. اوه، ده بيعمل فرع. بيعمل فرع. ده ما عملش ليه افتتاح. انا اسف. ده بيعمل فرع شجرة في الشجرة. طب مش ده حرام يا جدعان؟ يعني ده يا ريت يعني الناس اللي فاهمة ده تبقى تكتب لي في الكومنتات ده حلال ولا حرام، بس يعني مش فاهم هو بيعمل ايه. أنا زرعت. اتفضل يا عم. اتفضل يا عم، الناس الأجانب اللي بيخترعوا لنا هم قاعدين. وده برضه بيعمل نفس الحاجة. ده الفرع زرع وشاله كمان من المكان. انا عارف الحاجات دي المفروض يبقى لها جذور. أو شاله من مكانه وحطه هيزرع لوحده هو في حتة تانية لوحده. طب ازاي ده بقى؟ اهو. بص يا معلم. بص يا كبير. بص التفانين واللي هو طب ايه ده؟ خد فرع من شجرة وبيحاول يعمله وعمله وحطه في حتة تانية. اهو. طب شدها بالجذور. طب يا جدعان، يا مش الحاجات دي حرام؟ مش المفروض ان احنا ما نخترعش من دماغنا حاجات زي كده؟ لا، انا من وجهة نظري انا شايف ان هي حرام، بس يعني انت شايف عكس كده بقى اكتب لي بقى في الكومنتات ايه ده. اه. ده بيزرع جوه مش قادر استوعب الفكره لحد دلوقتي. يا ريت تقولي في الكومنتات ده حلال ولا حرام اللي بيعمله ده.